بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم. ان شاء الله النهارده نشوف المكنه السنجل بتقطع الخيط ليه. اول حاجه لقينا كروشيه السن بتاعه مريش. سيب بقى الطنبوره، سيب الطنبوره. لما بخيط عليها وبيجي الخرز اللي بيبقى في العبايات ده، الموديلات الجديده دي كلها مليانه خرز، فلما بيجي تحت الابره بتتكسر. الابره بتتكسر وبتقطع بقى. ماشي، الطبيعي الفتله هتتكسر تقطع. مع حاجه من بلاستيك، لازم اجيب ابره نظيفه عشان تستحمل معايا. بس الفتله بعد كده بتقطع على طول، ايوه، ما هي المكنه الكروشيه بتبقاش بيريش، مظبوطه. ما الكروشيه بيريش زي كده. بيريش. بيريش. اه. رحت البيت حاجه ودي حاجه الكلام ده لما رحت البيت اجي كل هو كل العمر من صدر عداد تذكر ياكل عداد. انا بقى حضرت لما جاب العداد بتاعي حضرت تعمل حضرتك بتصنفره؟ بتصنفره؟ ده كده بصنفره، عشان الابره كان مريشاه في رايش. لا اقول لك حاجه، كل واحد نتكلم رمضان كده. كل واحد يشتغل قدام الشغل. بعد ما صنفره كده اديله نقطتين زيت. اه. عارف التفريغ الشيف لما طلع منه في المدفع وسط يمين لا مش قوي. واحد يجي جنبي يطلع عليه مش هذا هو الراجل ولا غيره الراجل على عايزاها تخيط الجرسي كويس، ما تفضش فيه بتفوت الإبرة، بتبقى تفوت هات في قماش، اي قماش انا اجرب لك عليه اللي انت عاوزاه كله. ممكن واحد يقول لك اقطع و10
ممكن تميلنا شوية راكبة في الموتور. تمام. بيتفك من هنا. برضه اهم حاجه متطرقعش. ما بتطلعش. اهم حاجه متطرقعش. دي اهم بيشد حاجه. كده. اهم حاجه متطرقعش معاك. اهم حاجه. هنا عايمه كده من تحت، ربط العيار سنه بسيطه. السرعة دي عشان نتأكد ان هي ما عادش بتقطع. هي ظبطت. ايوه. انا مش عارف. كده بعد ما خلاص المكنة ظبطت وظبطت الكروشيه وما عادش بتقطع. هنجربها بسم الله. شوف الغرزة بتاعتها. الغرزة من فوق اسود، تحت ابيض بالشكل ده، ومن تحت ابيض. دي الغرزة بتاعتها.
نشكر حضرتك جدا يا فندم، وبنشكركم، ومع السلامة.